السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة غد المشرق للشروحات. اليوم سوف نرى طريقة جديدة أخرى من خلال أداة إنشاء شخصيات على موقع كانفا. كيف سننجز تصميم لشخصيات كرتونية من خلال موقع كانفا بأدوات بسيطة. إذا كما هي العادة ندخل إلى موقع كانفا، وهذه المرة سوف لا نختار ابتكار تصميم، بل بالعكس نختار من هنا من خانة البحث، نضغط على أو نكتب صورة يوتيوب مصغرة، ثم نضغط على الخيار الأول حتى يعطينا الديزاين عرضي هكذا. إنشاء صورة فارغة في العرض 1280 بكسل على 720 بكسل. اليوم سوف نصمم شخصيتين لأطفال يتكلمون مع بعضهم البعض. لإنشاء الخلفية سوف نذهب إلى قسم العناصر، نكتب غرفة مثلا. إذا نختار مثلا على سبيل المثال في القسم المجاني سوف نختار هذه الغرفة هكذا، ثم نعطيها مسافة هنا، لأن سوف ندرج الأشخاص هنا، فيجب أن يكون حيز كافي لوقوف الشخصيتين الكرتونيتين هنا. إذا بعد إنشاء الخلفية بهذه الطريقة ممكن نختار أي خلفية لغرف عديدة. هنا في توصية سحرية سوف نعرض الكل مثلا، ونرى بأن هناك عدة نماذج. مثلا هذه الغرفة سوف تكون إذا كان لدينا أكثر من شخصيتين نختار مثلا هذه الغرفة على سبيل المثال. لكن لاحظوا أنها في قسم برو، لكي نتخطى قسم البرو ونشتغل فقط بالمجاني نذهب هنا في تطبيق الفلاتر ونختار المجاني منها، ثم نضغط على تطبيق مثلا تطبيق الفلاتر. هنا ممكن أن ندرج مثلا هذا الكرسي بعيدا هنا، ثم نختار في عرض الكل توصية سحرية، ونختار مثلا هذا العنصر كذلك نضيفها هنا. نختار مثلا هذه الطاولة هنا، نصغر هذا قليلا، كذلك الكرسي نصغره قليلا. هذه الطاولة سوف نضعها هنا لكي ندرج شخصية هنا وشخصية هنا. ممكن أيضا أن نختار مثلا هذه الساعة حائطية هكذا ونعلقها هنا. ممكن نختار كذلك أو نكتفي فقط بهذه العناصر. إذا الآن سوف نذهب إلى هنا أسفل. أنا لدي هذه الأداة مسطبة، إن لم تجدها فما عليكم إلا الذهاب هنا في المزيد، ثم الضغط على الكل وسوف المزيد، ثم سوف تجدها في إنشاء شيء جديد. هنا أداة اسمها أداة إنشاء الشخصيات، تضغطون عليها بهذا الشكل ثم يظهر معكم جميع محتويات هذه الأداة. كما تلاحظون لدينا 3 محتويات. المحتوى الأول هو الرأس، اختاروا الشعر، ولدينا خاصية الألوان هنا نبدل لون الشعر. ثم لدينا الوجه، تعابير الوجه هنا. مثلا في الرأس إذا اخترنا عرض كل سوف يأتي معنا جميع نماذج الرأس هنا. سوف نأخذ مثلا على سبيل المثال هذا الطفل أو هذا الشخصية لطفل عفوا. عند الضغط على تم ندرجه مثلا هكذا، ونذهب إلى عرض كل مرة أخرى. كما تلاحظون شعره قصير. إذا أردنا بشعر آخر نختار، ممكن أن نختار هذه الشخصية هكذا، ثم نضغط على تم ونزيل الشخصية الأولى وندرج مثلا هذه الشخصية. ها هنا في قسم الوجه إذا ضغطنا على عرض الكل سوف نجد تقريبا 7 تعبيرات للوجه أو 7 تعابير للوجه. الوجه الضاحك، والوجه العبوس تقريبا، والوجه الذي يتكلم فاتحا فهكذا. بالطريقة ربما يسأل أو يجيب. نحن بما أننا سوف ندرج خطابات أو أشكال نصية سوف نستغنى عن هذا وندرج مثلا هذا عفوا نزيل هذا وندرجه مثلا
هذا بعد الضغط على تم ندرج هذا هنا، ثم نصغره قليلا، ثم نذهب إلى تعديل الصورة ونزيد في التباين والسطوع سيظهر بشكل بارز، ثم درجة السطوع نزيد منها قليلا، القيمة 2 أو 3 هكذا لحد مثلا 6 مثلا، ثم ندرج خيال الظل ها هنا لكي يبين يعني ظله وهو واقف. نذهب إلى قسم العناصر هنا ونكتب في خانة البحث نكتب shadow، ثم نختار هذا الشادو الأول ونصغره قليلا بهذه الطريقة، ثم ندرجه في أسفل ونختار الوضع ونذهب به إلى الخلف خلف الأرجل، يظهر معنا أنه شخصية واقفة بوسط الظل. بعد ذلك نذهب مرة أخرى إلى الأداة هنا ونختار مثلا في هذا في الجهة الأخرى نختار مثلا طفلة عرض الكل. ستجدون عدة يعني شخصيات، مثلا هذا شخصية لطفل مثلا مرتفع على الأرض، هذه شخصية لطفل يجري، هذه شخصية لطفل على كرسي متحرك، هذه شخصية لطفل يستند على عصا. نختار مثلا هذه الشخصية، نزيل الأخرى، نضغط على تم ونزيل الأخرى، نختار قلنا هذه الشخصية ونغير تعبير الوجه إلى هكذا. كما تلاحظون عندما ضغطت على تعبير الوجه هنا بواسطة إدراج القائمة المسادلة هنا، نختار مثلا الطفلة وهي فاتحة فيها تسأل، ثم نختار نعلم على تم وندرجها هنا ونعطيها انعكاس إلى الجهة المقابلة، نصغرها قليلا. لاحظوا أننا نكبرها أكبر من الشخصية الأخرى لأننا سوف نقربها قريبا من الشاشة، هو بعيد شيئا ما هنا وهي قريبة هنا. نضغط على تعديل الصورة، نزيد كالصورة الأولى في السطوع والتباين، ثم نعطيها الظل هي الأخرى. نذهب إلى قسم العناصر ونختار هذا الظل shadow بنفس الطريقة، سوف ندرجه أسفل الأرجل، ثم نعطي في الوضع إلى الخلف هكذا يظهر جميل. ممكن أن نضيف مثلا ورد ها هنا، نختار أي ورد مثلا أو فازة، نكتب فازة ورد، ندرج مثلا هذه بهذا الشكل، نضيفها هنا، نعلم على عنصر آخر، والكرسي أيضا ممكن أن نضيفه بهذه الطريقة. نعلم على عنصر هذه الشخصية للطفل وعنصر الشادو ونضعه مثلا ها هنا، نحرك كذلك الشادو ونضيفه هنا. إذا الآن أصبح لدينا تقريبا، صغير قليلا سيظهر هذا الغاز، أو نضغط على الصورة الخلفية ونكبرها قليلا بهذا الشكل ونضغط على تم. إذا الآن تقريبا ممكن أيضا أن نبدل هذا الغاز إلى لون آخر وليكن مثلا هذا الأزرق هكذا. الآن سوف ندرج يعني فقاعات للنص ها هنا، نذهب إلى قسم العناصر ونكتب speech أو خطاب بالعربية، مثلا خطاب
ثم تأتي معنا هذه الأيقونة. الخطابات هناك عدة أيقونات، سوف نختار منها مثلا هذه وندرجها هنا أمام الشخصية الأولى، ثم ننسخ منها، نضغط عليها وننسخ منها كابي، ثم نعطيها انعكاس إلى الجهة الأخرى وندرجها هنا. الآن ما علينا إلا تحويل هذه الساعة إلى الجهة الأخرى، ثم نكتب يعني الحوار الذي سيدور بين هذين الشخصيتين. إذا الطفلة تسأل والطفل يجيب. مثلا ليكن مثلا السؤال هو، نديرها قليلا هكذا، ليكن السؤال عند إضافة السؤال سوف نذهب إلى النص ونضيف يعني نص مثلا هكذا، ثم ندرجه ها هنا ونكتب سؤال مثلا وليكن ماذا تريد أن تكون في المستقبل، ونضيف علامة استفهام. نذهب هنا وأعود إلى السطر، هنا ندرج علامة استفهام هكذا. إذا نصغر هذا الإطار هكذا ثم نكبره بهذه الطريقة. يمكن أن نغير لون النص، الأفضل أن نختار لون غامق مثلا وليكن هذا اللون، ثم نضغط على البولد هكذا، ثم ننسخ منه نسخة وندرجها هنا لكي نكتب الجواب من خطاب مثلا وليكن معلم. معلم كبير هكذا، من يحب الأطفال كثيرا. ثم نذهب إلى قسم عناصر ونكتب علامة تعجب، علامة تعجب. ممكن أن نختار هذه مثلا قسم فري وندرجها هنا، نعطيها نفس اللون الخط، نديرها قليلا بهذه الطريقة. هكذا سوف يكون هذا الخطاب. أنا فقط أعطيتكم فكرة كيف نستغل هذه الأداة، وممكن أنتم أن تشتغلوا عليها بشتى الطرق بواسطة كتابة كلمات مفتاحية لتكوين التصميم، خاصة في قسم العناصر. ممكن أن تشتغلوا مثلا على أو ننسخ هذا التصميم ثم نزيل خلفية، هذه الخلفية نزيلها مرة بالتعليم عليها والضغط على ديليت ونزيل جميع عناصر هكذا، وإضافة مثلا وليكن نذهب إلى قسم الخلفيات. ممكن أن نضيف خلفية مثلا بيضاء هكذا وندرج مثلا يعني فقاعة تخيل. ها هنا في قسم عناصر نكتب مثلا تخيل، وممكن أن نختار هذه الخلفية نديرها قليلا ونكبرها بهذا الشكل، ثم ندير يعني التخيل خارج من عين الشخصية الأولى، ونكتب في قسم العناصر معلم مثلا، صورة لمعلم. وممكن أن نختار أي صورة لمعلم وليكن هذه الصورة مثلا ونضعها هنا وسط التخيل. ممكن كذلك أن ننسخ هذا التصميم ونزيل الخلفية وهذه العناصر التي تمت إضافتها ونعلم على الكل هكذا ونصغرهم قليلا وندرج يعني في قسم العناصر نكتب مثلا building بنايات، لأن سوف ندرج يعني هذا الخطاب في الشارع مثلا، وليكن مثلا هذا البيلدين أو أمام مدرسة مثلا، يمكن أن تكون هكذا. نضعها في قسم الوصف إلى الخلف، اختاروا بيلدين آخر تعطى العرض كلها هنا،
كنا نختار هذا البلدين مثلا ونضعه ها هنا، ثم في الوضع إلى الخلف نختار مثلا ها هنا سايد ووك رصيف. حيث سوف نجد يعني الأرصفة في قسم البرو كثيرا. ممكن إضافة مثلا هذا الرصيف ها هنا هكذا، ونختار مثلا، أو ممكن نختار هذه الصورة بأكملها عوض أن يأخذ منا الوقت كثيرا في تأليف العناصر. ممكن أن نختار هذا البيلدين هكذا، نكبره بهذه الطريقة ونضعه في الخلف، سيظهر لنا جميع العناصر التي تتألف منها هذا التصميم، ونجرهم مثلا هكذا ونكبر ونكبر، نضغط على العنصر أو الخلفية ثم نذهب إلى اللوك ونحرك يعني باقي العناصر هكذا حتى تضبط معنا. نذهب إلى الشادو ونجرها هنا ثم نوضع في مكانه، والشادو الآخر كذلك مثال. ممكن أيضا أن نضيف يعني عدة أفكار، ما علينا إلا العصف الذهني لكي نختار مثلا خلفيات كرتونية تتناسب مع هذه الشخصيتين حتى يعني نحصل على يعني نتائج مرضية. عند النهاية نذهب إلى تنزيل ثم ننزل هذه التصاميم الثلاث ثم نضغط على تسجيل. سوف يأتي معنا ملف، نضغط على ثم نفك الضغط من عليه وننظر للنتائج. سوف تكون أو بهذا الشكل: النتيجة الأولى، النتيجة الثانية، والنتيجة الثالثة. إلى ها هنا نكون قد أنهينا هذه الحلقة، على أمل أن تكونوا استفدتم إن شاء الله من محتواها. ضرب لكم اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله في فكرة جديدة وتصميم آخر. لا تنسوا أن تدعموا القناة بالمشاركة والضغط على زر لايك وتفعيل الجرس لكي يوصلكم جديد، ولا تنسوا تعليق محفز لكي نستمر في الدعم. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.